عفاكم اللي بغى شي حاجة، حوايج، مواعن، اللي بغى شي حاجة يجي يديها مني، الله يرحم بها الوالدين. عافاكم يجيو يديوهم. طلعوا لي في راسي وطلعوا لي في صحتي، انا راسي طلع لي في راسي وما خص عاد المواعن والحوايج. عرفتي اش بغيت؟ انا بغيت براد وثلاثة الكيسان لا 4 باش نبرد لولادي اتاي، وبغيت كوكوت، طاجين، صافي لا خاصو الطابله والمخاد من توسدو والمانت من صافي، شي حاجة نتفرشو ونتغطاو صافي. مالنا لاباس. انا كنحط هذه هز ما بغيت لا ثلاجه لا ماكينة لا حتى حاجة ما بغيتها، حتى حاجة ما بغيتها. بغيت نبقى هي ونكري بيت، نحط النص فيه الحوايج في النص ونعس في النص. والله طلع لي هادشي في راسي، كل نهار نتسيق نحكو في ديور عباد الله. مالنا لاباس. كون عا داري بعدا ما يبقاش فيا الحال، نضل كاع النهار كرد كاع النهار غسل حك الدروج حك الدار. ما عندنا لاباس والله. صافي خيخت هاد الصباح هذا، خليو لي غير هاد الطاجين الله يرحم الوالدين، خليو هاد الطاجين هذا بالحيمات صافي، خليو لي غير هاد الطاجين وما باقي ديوه.